دولة صحاب تاع استغلال اختي. خلوني في القهوة ويخرجوا، خلص انت ولات banque centrale ولا ولات banque centrale، ليش بتحط؟ عملوا معايا geste خايبة برشا عباد، حسب الله ونعم الوكيل. الاصحاب والزمان ما فيهمش امان، شنو تقول؟ صحيح صحيح، الحكاية ولا صحاب في السماطه، حتى في السماء ما فماش. ما عندكمش صحاب معناتها؟ فماش مطر بالرسمي، حتى صحاب في السماء ما فماش. عندي انا صحاب ما لقيتهمش وقت اللي تحت بيك، يعني وقت غصت ما لقيتهمش في ابسط الحاجات. عندي اختي توأم انا وياها مرضت حاجات بال cancer، مشيت لطفله صاحبتي قلت لها نمشوا لها كل شيء، ولات تتعذر ونقرا وما عندي ما نعمل هذه جاب ربي المرض مش معدي معناها. هي مش معدي. قلت لها هاي بركة تخلص انا حتى التاكسي وانا كل شيء علي انا غير امشي معايا برك. ما تقدرت من الاصحاب، من اقرب الناس ليا، من بنت عمتي، من بنت خالتي، من اقرب الناس ليا. انا ندور وحدي تو، هذه صاحبتي صحيح صحاب نستحقوا بعضنا كل شيء، اما لا فما عباد بالرسمي صحاب ما فماش عبد. انا حتى بالكذب نكلمه نقول لها مستحقه فلوس يطلع لي ب 24 عذر. وقت تستحق فلوس يبعدوا عليك حتى 5000، حتى ابسط حاجة باش تمشي تعمل تبحيره يقول لك عندك فلوس، يكلمك الساعة 7 عندك فلوس، ما عنديش، يزرق هاي نهزك. ليه ما يهزكش؟ يمشي ويبحر، يهز مع اخوه عمه خاله ذكر ولا انثره. تبدا عندك فلوس تمشي معزة مكرمة. الاصحاب ما فماش في وقتنا تو، ما فماش. سكر تليفونك شكون اللي يتذكرك اول واحد؟ ذكرني ميمتي ولا بابا، à part هذوما ما يذكرني حد. علاش زعما؟ خاطرك عامله الخايب ولا ليه؟ عامله معاهم الباهي على الاخر، وحسب الله ونعم الوكيل فيه، حسب الله ونعم الوكيل. لاني ماركة نتاع شكيه، وبالرغم عملوا معايا geste خايبة برشا عباد، لا نشكي بهم الحاكم ولا نشكي بهم حتى شيء، كان ربي سبحانه، حسب الله ونعم الوكيل. في اي انسان يستغل بشر، اي صاحب يستغل صاحبه ولا صاحبته ولا اي واحد من صحابه، خاطر تو الاصحاب تاع استغلال اختي. عندك فلوس تولي صاحبتها، انت هاك مذيعه تو معناها تخدم على روحك وربي يعينك. كي مشيتش تخدم هكا زعما عندك صحابه، قبل ما تخدم عندك صحابه، ما عندكش. اما تو راهم صحاب هك، علاش؟ خاطر عندك الفلوس. على فلوس voilà، الناس تقول على فلوس. بالطبيعة تي هو فنان قبل ما يدخل للتلفزه يحكي فيها ما عنديش صحاب، دخل rappeur ومنه ما غادي الناس الكل ولات تحبه، حتى في الشارع يعرفوا. شنو نقولوا اصحاب مصالح توا؟ كلها نحكي كعبه وكعبتي انا اختي الكل، فمش حاجة هكا بالرسمي ما يستغلوكش عليه، ابسط حاجة يهزوك القهوة. حد ما خلص عليك قهوة من صحابك نهار اللي ما عندكش؟ قسمتوا بالله منهم عباد يخلوني في القهوة ويخرجوا، خلص انت ولات banque centrale ولا ولات banque centrale، ليش بتحط تنحي الفلوس؟ عندك الفلوس يدوروا بيك الناس الكل معناتها. يبدا تبدا عندي 10000 يدور بيا، ريتي حاشك. ما فماش عبد ما حتى في الشارع يعرضني، انا انسانه قلبي حنين ديما اللي فيدي مش ليا. يجيني بشر كي يقول لي نعملوا قهوة هاي، يطلع من بعد لا راك الله مكروه بالرسمي، يطلع لا علاقة. فماش صحاب. وساعات والله بالرسمي ساعات عبد تعرفه كي عندك ساعة ولا نص ساعة خير من صاحب عندك تعرفه عامين و5 سنين.